gonna become one among the 16 people out of the 6 million fraternity of Dxn. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح الخير ديكسان، جود مورنينغ ديكسان. مرحبا بجميع الأعضاء الكرام ومرحبا بجميع الحضور الكريم في لقاء اليوم. لقاء اليوم ليس كأي لقاء اليوم مع السفير الملكي الغني عن التعريف الأستاذ محمد فاطمي غني. أستاذ فاطمي غني هو مهندس فضاء تحول إلى رائد أعمال، خدم في القوات الجوية الباكستانية والإماراتية لمدة 30 سنة، وانضم إلى ديكسن في سنة 2003 وأصبح أول سفير ملكي بالشرق الأوسط. قام بتدريب أكثر من 100,000 فرد في أكثر من 45 دولة، وساعد العديد من رواد الأعمال الجدد ليصبحوا قادة أعمال ناجحين. وهو مؤلف كتاب ماب يور فريدم أو أرسم حريتك، الذي يعد دليلا ناجحا في التسويق الشبكي. نريد من جميع الحضور الكريم أن يرحب معنا بضيفنا الغني عن التعريف أستاذ فاطمي غني. Welcome Mr. فاطمي. Assalamu alaikum and good morning everyone. السلام عليكم، مرحبا بكم جميعا. So first of all, it's always a pleasure to be with you all, the great leaders, members, consumers of Morocco. صراحة أنا دائما جد سعيد وجد متشوق أنني أحضر مع القادة العظماء والقادة القويين والأعضاء القويين في المغرب. Before I start, I just would like to confirm that you all can see me and you can hear me and you can see the PowerPoint also. قبل بداية وقبل أن نشرع إن شاء الله في اللقاء، أريد فقط منكم أن تؤكدوا أنكم تقومون تسمعوا الصوت الآن وتسمعوا وتروا الصورة بشكل واضح. So that question I'm asking you also, Azzuddin, can you see everything perfect? Yes, video, image, sound, everything is perfect. PPT as well. All right. Bismillahirrahmanirrahim. So without further ado, I would like to start the business meeting, the webinar. Already Azzuddin has given the introduction, but those who are seeing me for the first time, by profession, I'm an aerospace engineer, speaker, trainer, and a coach, and an author, and a social worker. يعني صراحة أنا جد سعيد بالحضور معكم، وإن شاء الله قبل البداية اللقاء ديالنا اليوم نبغي نعرف براسي أكثر بالنسبة للناس اللي ما حاضرينيش. عز الدين قام بالتعريف ديالي في البداية، ولكن بالنسبة للناس اللي مازال ما عارفينيش لأول مرة، من هو الأستاذ فاطمي غني؟ هو مهندس فضاء، وهو أيضا متكلم ومتحدث، هو أيضا مدرب، وهو أيضا كوتش ديال التسويق الشبكي، وهو مؤلف، وهو عامل اجتماعي.
I joined Dxn in 2003. This is 18 years. انضميت لديكسان في سنه 2003 دابا 18 سنه. So my background before, I was with the Pakistan Air Force, served for 20 years, and that's my baby, which is on the right side, the F-16 aircraft. يعني قبل البدايه مع ديكسان خلفيتي هو انني كنت اشتغل في الخطوط الباكستانيه، وكيف ما كتشوفوا الصوره والطائره اللي كانت عندي كانت هذيك هي الصغيره ديالي اللي كنت كنقوم بالقياده ديالها. So my life changed from training the pilots to training people globally. Now, alhamdulillah, almost over 200,000 people I've trained in 45 countries. يعني انتقل العمل ديالي من تدريب السائقين او تدريب الطيارين الى تدريب الناس حول العالم. دربت اكثر من 100,000 ناس في اكثر من 45 دوله. So the people that you're looking at, they are the number one in the world. This is Peru, Lima. هاد الناس اللي كتشوفوهم في الصوره هما الناس اللي رقم واحد في العالم. هذه صوره من البيرو. And Morocco people, you are doing great. Alhamdulillah, in a very short time, the sale has gone up to almost about $500,000. From $500,000, 0.5, you can make it to 5 million also, inshallah. يعني بالنسبه ايضا للمغرب، يعني ما شاء الله عليكم، فتره وجيزه قدرتوا انكم تحققوا نجاحات جيده. حتى بالنسبه لمستوى المبيعات يعني تقريبا $500,000 في مده شهر، وهذا بالنسبه للمبيعات شيء جيد. يعني ان شاء الله بما انكم قدرتوا توصلوا لهذا الرقم قادرين توصلوا ان شاء الله ل1,000,000 او 1,500,000. You are mashallah doing excellent. يعني ما شاء الله عليكم غادين بشكل متميز. So now my question is, you would like to get the maximums. That is the reason why you have joined the webinar, and those who are here, you will get the best rather than the recording, which people will see later. يعني وبالنسبه للناس اللي حاضرين معنا الان في البث المباشر، يعني غادي يكونوا استفدوا اكثر من الناس اللي غادي يشاهدوا البث المباشر من بعد. First thing I would request you, please switch off your mobile, and for this 1 hour, which is maybe change your life, and stay till the end of the webinar. يعني الشيء اللي بغيت نطلب منكم هو انكم تقوموا يعني بالناس اللي خدامين بالهواتف ديالهم يقوموا يعني يحبسوا الهواتف ديالهم، يطفوا الهواتف ديالهم ويقوموا بعمل ديالها مثلا باش انها ما تديرونجيهمش في اللقاء. The second thing is, if you're watching from your mobile, it's better always to come on the laptop or the PC, because there are a lot of things, heavy files and videos and all that. يعني بالنسبه للناس اللي مثلا كيشاهدوا من خلال الهاتف، ننصحكم انكم لو كان بالامكان ديالكم انكم تشاهدوا من خلال الحاسوب ديالكم باش تقدروا تشوفوا الاشياء بجوده اكثر. I will take your question, and this is the best part. All those who are joining me live, I will take your question to clarify any doubts, any questions that you have on this particular topic, which is very, very important. بالنسبه للناس اللي كيتابعوا معنا اللقاء، يعني لو كان عندكم اي تساؤل بخصوص السياق اللي غنتكلموا عليه اليوم خلوه لنا في التعليقات باش نقدروا نجاوبكم عليه ان شاء الله في نهايه اللقاء. Remember, this is your business, and you need to understand what are the system which runs your business. يعني الحاجه اللي خصنا نذكروها جميعا هو اننا كاينين في واحد المجال، كاينين في واحد الصناعه. الوغ هذيك الصناعه عندها قواعد ديالها. الوغ حنا خصنا من الضروري اننا نفهموا شنو هما القواعد اللي دايرين بهذا المجال ديالنا واللي كيخدموا هذا المجال ديالنا. So, in order to run your business, there are 6 systems: A, B, C, D, E, F. يعني باش انك تقدر تخدم في هذا المجال اللي هو المجال اللي احنا فيه دابا، خاصك تضبط هذه الانظمه السته A B C D E F. I'm going to talk about the system A today. انا اليوم غادي نتكلم لكم على النظام A. And the entire system is given in my book called Map Your Freedom. وبالنسبه لهاد النقاط السته او الانظمه السته راه مستخلصين من الكتاب ديالي اللي سميتو Map Your Freedom. So this is like a building. This is one of the very important pillar to build your big empire of network marketing business. النقطه اللي غنتكلموا عليها هي واحده من النقاط الاساسيه واللي كتعتبر عمود اساسي في البناء ديال فريق قوي. This is a very practical webinar I'm giving you. وهاد المحاضره اللي غنعطيكم اليوم هي محاضره ماشي فقط من الجانب الشفوي ولكن من الجانب التطبيقي 100%.
Even if you're a networker, you had been doing the business for maybe 5-10 years, you will learn a lot of new things today, inshallah. يعني واخا تكون انت كنتي في المجال ديال التسويق متعدد المستويات لمده 5 سنوات او 10 سنوات، انا كنوعدك انه من خلال المشاهده ديالك هذا اللقاء غادي تستفد العديد من الاشياء. Remember, network marketing business is like any other business, like getting education like an MBA or engineering or a medicine. So it is like a huge thing that you need to learn. يعني خصنا نعرفوا ان هذا المجال ديال التسويق متعدد المستويات هو بحاله بحال ايتها مجال، غير هو ايتها مجال كيحتاج دراسه، سواء كيحتاج مني انايا نقرا واحد الام بي اي يعني دبلوم شهاده عليا، او كيحتاج مني انني نتخرج منه باش انني نكون مؤهل نخدم في ذاك المجال. نفس الشيء بالنسبه للمجال ديالنا، عنده اشياء كثيره اللي خاصنا حنا نكونوا ملمين بها باش نقدروا ننجحوا فيه. Remember, my background was aerospace engineering training pilots. Nothing to do with business, nothing to do with the nutrition and food science. تذكروا ان الخلفيه ديالي انا كانت في مجال تدريب الطيارين، والمجال ديال الطيران يعني لا علاقه مع المجال ديال البيزنس، المجال ديال الاعمال والمجال ديال التغذيه الى اخره، يعني لا علاقه بالمجال اللي كنت فيه انا. But alhamdulillah, the moment network marketing was introduced to me in 2000, I started studying. ولكن مجرد انه تعرض علي المشروع ديال ديكسن وتعرضت لي الفكره ديال ديكسن، ديك الساعه انا بديت كنقرا. Alhamdulillah, now I'm in my home in Vancouver. والحمد لله انا الان في المنزل ديالي في فانكوفر. And you can see some of the books which are there at the back. These are the books that I went through in order to get my knowledge up. يعني ومن خلال الخلفيه غادي تشوفوا بانه كاين واحد المكتبه ديال الكتب، من خلال هذوك الكتب قدرت انا نطلع من المستوى ديال المعرفه ديالي من خلال التفقد ديالي والقراءه ديالي لجميع الكتب اللي كتشوفوهم في الخلف. So if you would like to become a crown ambassador, you would like to become real big leader in your business, you need to learn 4 L's. يعني الا بغيتي انت تكون واحد النهار سفير ملكي، او بغيتي تكون شخص قيادي في المشروع ديالك وواحد النهار تمشي بعيد، يعني خصك تضبط واحد الانظمه الاربعه. So the 4 L, which are the foundational pillar, they are: number 1 is the lead or the people. يعني اول ال اللي خصك تكون ضابطها من هذوك الاربع نقاط اللي هو الليد هو يعني البدايه او الناس. منين غنبدا انايا في النهار الاول؟ L2 is the language, how you speak, what you speak to the people. والال الثانيه اللي كنسموها حنا اللانجويج او اللغه اللي غتتكلم بها نتايا، او الطريقه كيفاش كتكلم معاهم نتايا. Inshallah ta'ala, next time in April or May, I'm going to talk about this language. وان شاء الله يعني في ابريل ان شاء الله او في ماي ان شاء الله غنتكلم لكم على هذه ال الثانيه اللي هي اللانجويج، اللي هي الطريقه باش نهضروا حنايا مع الناس ديالنا. Remember, a lot of you do not understand English, and that's why Azuddin is here to translate into Arabic. So this is the language. You cannot understand me, but you understand Azuddin. يعني نفس الشيء كيف ما كتشوفوا انايا الان نتوما ما كتقدروش يعني تفهموا الانجليزيه، هذا الشيء علاش كاين عزدين باش انه كيترجم لكم اللغه. ونفس الشيء هذا هو نفس المعنى ديال اللغه، يعني فاش كنكونوا حنايا كيخصنا واحد الشخص لانه كيوصل الرساله، انتوما كتقدروا دابا تفهموا عزدين. So this is very important part of our business, to learn the language of our direct selling and network marketing. هذا الشيء علاش نفس الشيء مع المجال ديالنا خاصنا ضروري نتقنوا اللغه ديالو، كيفاش اللغه ديالو كتفهم وباش حنا نقدروا نكونوا ناجحين فيه. And L3 is leverage. وبالنسبه لل الثالثه هي leverage، هي المتوسط. And L4, you want to go really the top of the ladder, you need to become a leader and have the leadership quality. وبالنسبه لل الرابعه او اللي هي النقطه الرابعه، هي خصك تكون ليدر او تكون عندك خصائص ديال القياده، وهذه الا مشيتي نتايا في القمه ديال الهرم والقمه ديال النجاح. So what you're looking at is people in your country or around the world right in front of you. يعني والان النقطه اللي كتشوفوا فيها نتوما دابا هي نقطه الناس اللي يقدروا يكونوا في البلد ديالك او لا يقدروا يكونوا في بلدان العالم. And people are prospects. يعني الناس هما عباره عن الناس اللي كنستقطبوهم. Keep that thing in mind, that prospect are the people who are going to run your business. يعني خصك تخلي في راسك هذه النقطه ولا هذه الفكره الاساسيه بان الناس هما اللي غادي يقوموا بالتحريك ديال المشروع ديالك. When they convert into becoming a consumer or a member or a business builder.
من بعد ديك الساعه غادي تحولوا على شكل مستهلكين او على شكل اعضاء او على شكل ناس اللي غادي يمشوا في المشروع بشكل قوي. So this is system A, and that is the topic that I have today. People are the lifeline of our business. وهذه هي النقطة الأساسية اللي غادي نتطرقوا لها إن شاء الله اليوم، هي الأشخاص الأعضاء هم شريان الحياة لأعمال التسويق الشبكي أو متعدد المستويات. Simple formula. If you don't have any people, you will have zero business. علاقة بسيطة، هو أنه إذا ما كانش عندك الناس ما عندكش مشروع. So now I'm going to give you a very simple formula where your business and your money goes up. ودابا غادي نعطيكم واحد العلاقة سهلة بحيث أنك إلا ضبطيها غادي تشوف كيفاش المدخول ديالك يقدر يرتفع. So if you look on the top, there are people, and people move the product or use the product, and product gives you PV, and the PV gives you the dollar. إلا شفتوا العلاقة كتبدا من الأعلى، فاش كنبداو من الناس تيكونوا عندك الناس كيقتنيوا المنتوجات، وفاش كيقتنيوا المنتوجات عندها نقاط، والنقاط كيعطوا عمولة. So when you join, you are alone, you do your 100 PV, you buy some product, so you get X amount of dollar. يعني فاش كتنضم انت بوحدك كتاخذ واحد العدد المنتجات اللي كتستهلكها ليك نتايا، كتاخذ واحد القدر مالي اكس من المدخول. So after 1 month, it is not one people, there are 3-4 people, and it grows. So more number of people join your team, more products are bought, used, more PV, more dollars. يعني بمجرد نتايا مثلا الشهر الموالي انضموا عليك شخصين او 3 اشخاص، الوغ سيرا سينيفي ان منتجات اكثر تستهلكات، هذا يعني ان نقاط اخرى اكثر تستهلكات، يعني ان مدخول غادي يتزاد ومدخول اكثر. So your first most important task in your business is to find those people. يعني اهم مهمه بالنسبه لاي واحد فيكم هو انه يبحث على هذوك الناس. So find your prospect in your city, in your area locally. اول حاجه قلب على لي بروسبي ديالك في المكان اللي انت متواجد فيه، يعني في المنطقه اللي انت متواجد بها او في البلد اللي انت متواجد به. So you have to make the list of the prospect, which is the most important part of your task, homework. اول حاجه خصك تخدم على اللوائح ديالك وتصايب 3 اللوائح ديالك، وهذه كتكون هي اول مهمه كتعطى لك انت اللي خصك تخدم عليها. So I'll tell you what are the 3 list of prospect at the end of the webinar. انا غادي نقول لكم شنو هما 3 اللائحات اللي خصكم توجدوهم في النهايه ديال اللقاء ديالنا. So before you talk about the Dxn and health and wealth and money, you need to know the 3 W's. يعني قبل ما تبدا تتكلم على شركه ديكسان والمنتجات ديالها والنظام ديالها الى اخره، خاصك اول حاجه تتكلم على واحد الاشياء كيتسموا لي 3 دبليو. So the 3 W's are who, where and what. هذوك لي 3 دبليو هما هو هي من، وير كتعني اين، وات تو ساي هي ماذا اقول. So who are the people? يعني الاولى هي شكون هما دوك الناس. And where are those people? وفين هما هذوك الناس. And then the last is what to say to the people. واخر حاجه هي شنو غادي نقول لهذوك الناس. Let me ask you, Azuddin, you have got a country which is close to the ocean. What is your favorite fish? What is my Azuddin. favorite fish? From the ocean. From the ocean. Well, I have many types, but my favorite is salmon. Salmon. So Salmon. do you get salmon in your ocean? Yes, there is. Okay. So remember, now tell the people, if in the ocean you want to go for salmon fishing, so you have to go to a certain place. Exactly. Give the example of the fish now. The fish. بالنسبه للمثال اللي كيعطينا السيد فاطمي غني هو مثال ديال الحوت. يعني بالنسبه حنا بمثابه جالسين في بلد في المغرب قريب لينا البحر، الوغ بالنسبه للمساله ديال الصيد، الا مثلا الشخص بغى يصيد واحد النوعيه ديال الحوت، كيف ما كانت هذيك النوعيه ديال الحوت، الوغ هذيك نوعيه الحوت الوغ الا بغى يصيدوا خصو يصيدوا من واحد المنطقه معينه في المحيط او منطقه معينه في البحر.
So now your border coastal ocean region is from the north Yes. east, then they go down to the southwest. So they are all oceans. You don't find salmon everywhere. يس. بالنسبه حنايا كيف ما كتعرفوا عندنا البحر الابيض المتوسط اللي كاين في المغرب وعندنا المحيط الاطلسي. الوغ الا بغينا مثلا حنا نصيدوا واحد النوعيه ديال السمك بحال مثلا سمك السلمون على سبيل المثال، ما غاديش نلقاو السلمون في ايتها بلاصه. So first you have to find what type of fish you want to catch. الوغ اول حاجه اللي خصنا نركزوا عليها هي خاصني نعرف اش من نوعيه ديال السمك اللي بغيت نصطاد، اش من نوعيات السمك اللي بغيت نصيد. So for example, that salmon is mostly near Tangier area. So you should know where to go to fish this salmon. الا بغينا نقولوا مثلا على سبيل المثال بان سمك السلمون كيتواجد في النواحي ديال طنجه، الوغ خاصني نعرف بالضبط فين خصني انا نمشي نصيد هذاك السمك ديال السلمون. And remember, when you go for fishing, you just cannot go and put anything there. In the hook, you cannot put a meat over there. You have to put the right bait to catch that salmon. يعني وها انت مثلا لقيتي المكان اللي غتمشي تصيد فيه مثلا سمك السلمون، فاش غتاخذ نتايا الصناره ديالك وغتبغي تصيد هذاك السمك، ما غتمشيش تحط فيه نتايا اللحام ولا غتحط فيه الدجاج في الصناره، لا، خاصك تحط فيه الطعم المناسب، لانك الا ما حطيتيش الطعم المناسب ما غتصطادش السمك المناسب. So remember, what to say is equally important as to who to say. لان خاصكم تركزوا على ان هذه المساله هو ان الشيء اللي خصني نقوله هو مهم مع من غادي نقوله او لمن غادي نقول. So first you have to be very clear. Can you name your prospect and can you find them? اول حاجه خصك تكون واضح مع راسك او واضحه مع راسك، هو انك واش يمكن لك تسمي لي بروسبي ديالك، تقدر تحط الاسماء ديالهم، واش بالامكان ديالك تلقاهم. You see the problem that we are having, you want to go to the ocean and you want to fish anything. It is not possible. In the ocean there are thousands different types of fish, but Azzuddin has selected salmon. So that is the name of your prospect and you have to find that prospect in that certain area only. يعني بالنسبه للمساله اللي الغلط اللي كيبغوا يديروا عديد من الناس هو انه كيبغي يصيد ايتها حاجه جات في الطريق ديالو كيبغي يصيدها، ولكن فاش كيكون عندك يعني حوت معين او سمك معين اللي انت بغيتي تصطادو، كتعرف بالضبط فين بلاصه غتمشي تصطادو، واش من طعم مناسب اللي غتستعمل ليه، ماشي غير كتم غادي واي حاجه جات في طريقك كتصطادها. So you have to be very, very specific. You have to be focused. Who are the prospect that you are trying to target? يعني خصك تكون يعني تحدد بالضبط شنو هما النوعيه ديال لي بروسبي اللي بغيتي تخدم عليهم نتايا، شنو هما نوعيه الاعضاء اللي بغيتي يكونوا في الفريق ديالك، وخص يكون عندك تركيز كافي وتركيز على الهدف ديالك بالضبط، على نوعيه الناس اللي انت بغيتي تخدم معاهم. So I'll give you a lot of examples. It will really open your mind. A lot of people come and tell me, I don't know who to talk. I mean, I have people, but I don't know who I should select to start talking with. انا غنعطيكم امثله كثيره، لان كاين عديد من الناس اللي ما كيفهموش هذه النقطه، وعديد من الناس كيجي عندي وتيقول لي مثلا احنا عندنا بزاف الناس، عندنا بزاف المعارف، ولكن ما كنعرفوش مع من ندويو، ما كنعرفوش اين واحد نبداو به. So you have to go for the ideal prospects. خاصك اول حاجه تركز على دوك الناس اللي فيهم الكماليه. So remember, you have to make the list of the ideal prospect. يعني اول حاجه خصك تهيئ اللائحه ديال هذوك لي بروسبي ديالك او الاعضاء اللي بغيتي يكونوا عندك اللي ايديال. So whosoever I will give you the example of the ideal prospect. They have problems. شكون هما لي بروسبي ديالك اللي يقدروا يكونوا كاملين ويقدروا يكونوا مزيانين ليك نتايا بالنسبه للمشروع ديالك؟ كنشوفهم حنا مثلا هما اللي يقدروا يكونوا في القمه والطوب ديال لي بروسبي ديالك، الوغ هما الناس اللي عندهم مشاكل. Remember, there will be prospect who would love to use our products.
اتذكروا انه يقدروا يكونوا اعضاء اللي يكونوا مهتمين يستعملوا المنتوجات ديالنا. And there are prospects who would like to use a product as well as go into the business. وايضا كاين اعضاء اللي غيبغوا يستهلكوا المنتوجات وايضا انهم يكونوا مهتمين بالمشروع. For example, if there is a very rich person, he is the president, he is the king, he is the prime minister, they are not bothered about the money, but of course they are concerned about their health. So they are the consumers then. يعني حنايا خصنا نقدروا نكونوا نديروا واحد ديستانكسيون نفهموا بانه مثلا اللي عطينا سبيل المثال مثلا شي مينيستر شي وزير ولا شي ملك ولا شي واحد اللي عنده واحد المرتبه، راه من البديهي ان الشخص ما غيكونش كتعني الفلوس لان ديجا عنده مدخول قوي. الوغ هذا كيكون الاهتمام ديالو هو الصحه ديالو ماشي المدخول. And I'm sure you know about it, the royal family of the Middle East, they are using our products. وخصك تعرفوا ان مثلا العائله الملكيه اللي موجوده بالشرق الاوسط راه كتستهلك المنتوجات ديال ديكسن. All right. So there are three kinds of prospects. اول حاجه كاينين ثلاثه الانواع ديال لي بروسبي. The hot prospects. يعني لي بروسبي اللي كنسموهم حنايا في اللائحه الساخنه. If you see on the left side, the hot prospects are the people who trust you. You trust them, but they trust you. يعني شكون هما هاد اللائحه اللي كتكون اللائحه الساخنه؟ هما الناس اللي كيتيقوا فيك، انت كتثيق فيهم ولكن اهم حاجه هو انهم كيتيقوا فيك انت. And the warm prospectors are acquaintances whom you know, met, your neighbors, your colleagues, somebody. They are called warm prospects. وبالنسبه للائحه الدافئه ماشي الساخنه اللي تكلمنا عليها، الدافئه هي اللي كتكون ما بين وبين الناس اللي اقارب ديالك، الجيران ديالك، الناس اللي كيعرفوك. And the right side you can see the igloo. That is the cold prospect. They are strangers. وبالنسبه على اليمين اقصى اليمين كاين اللائحه البارده واللي هي فيها لي بروسبي ديالك واللي فيها الناس اللي انت ما كتعرف عليهم حتى شي حاجه وما كتعرفهمش. So now the question is how to meet these people. السؤال المطروح هو كيفاش انا غادي نقدر نتلاقى مع هاد النوعيه ديال الناس. So one is face to face in person and the other one is online. كاين جوج طرق فقط لا غير. الاولى هي انك تتلاقى معهم فاس، يعني غتلاقى معهم نتايا عبر لقاء يعني لقاء فيزيائي، او الثانيه هي تتلاقى معهم عبر الانترنت على شكل اونلاين. Meeting people is the best way where you get connected, you see, you shake hand, you sit down, have coffee. That is the best way to get connection and build a relationship. احسن طريقه باش انك تقدر تتلاقى مع هاد الناس كيف ما كنشوف انا من المنظور ديالي، واحسن طريقه اللي هي تتلاقى مع ناس كونتاكت، يعني فاس الوغ كتسلم عليهم، كتحرك يديهم، كيكون هذاك لو كونتاكت، تما كتبنى العلاقه، تما هذيك المرحله هي كتبنى فيها العلاقه. But unfortunately, since the pandemic, the COVID came and everything changed to online. ولكن بما انه جات الجائحه اللي فاتت ديال الكوفيد، الوغ هذا الشيء علاش كلشي تغير الاونلاين، العلاقات والتواصل مع الناس تغير الاونلاين. Now, meeting people face to face, where do you meet these people? يعني فاش كنتكلم مع الناس فاس الوغ فين غادي نلقى هاد نوعيه الناس؟ So you stand in a lines and you want to get something, whatever. So you are standing for maybe a few minutes. So you can just, start conversation with the person in the front or person at the back. الوغ هاد نوعيه الناس اللي غنقدر نتلاقى معاهم اللي يقدروا يكونوا في وحده من هذوك ثلاثه اللوائح فين نقدر نتلاقى معاهم. نعطيكم على سبيل المثال، فاش كتكون مثلا انت كتسنى باغي تقضى شي غرض ولا كتسنى باغي تشري شي حاجه، كتلقى الناس اللي كيتسناو في الصف. الوغ هذوك الناس اللي كيتسناو في الصف عندك واحد الدقائق معينه اللي تقدر تجبد فيها الحوار وتتكلم معاهم وتما تقدر تجبد واحد الكونفرساسيون. So if you look on the second line, there's grocery, doctor office, public transport. You're sitting in the train, tram, bus, some events of your children, social function. There are so many places that you meet people. يعني فاش كنتكلموا على شنو هما الاماكن اللي تقدر تلاقى فيهم مع الناس، مثلا فاش كنتكلموا مثلا على الحانوت ولا في الانتظار ديال الحانوت ولا على الطبيب ولا مثلا في ستاسيون ديال الطوبيس، ستاسيون ديال الترام، او مثلا في التران، او مثلا اللقاءات ديال العائله ولا لقاءات ديال الاطفال ديالك، او هادو اماكن اللي غنيه باللقاءات مع الناس. So people are all around us, but we have to now see that who can we talk to. We can talk to anyone, of course, but then you have to select your ideal prospect. يعني هاد الناس خصنا نعرفوا ان الناس دائما حولنا، يعني الناس دايرين بينا، الناس في كل بلاصه، غير هو حنايا ما خصناش ثاني نتكلموا مع ايتها احد، حنا خصنا نعرفوا نحددوا شكون هما لي بروسبي ديالنا ايديال،
اللي كاملين ومتميزين اللي يقدروا حنايا يخدموا لينا وينفعونا في المجال ديالنا. I'll give you an example. نعطيكم مثال. You are in a train. You are a 25 years young lady, and you step inside, and then you see a lot of people around, and then you want to go and sit down with a person who is about 25 or 26 years, your age. Sit down over there next to her. نعطوا مثلا على سبيل المثال مثلا كواحد شاب او شابه مثلا عنده 25 سنه جالس مثلا في التران، ومن بعد بغى يمشي يشوف واحد المكان اللي يجلس فيه، ولكن المكان اللي بغى يجلس فيه بغى يجلس حدا شي واحد اللي في نفس العمر ديالو اللي تا هو عنده 25. شي بنشوفوا مثلا كان شاب بغى يمشي يجلس على شابه، كان شابه مثلا تمشي تجلس على واحد الشاب اللي في نفس العمر ديالها. So now the thing is, you are both women, young, adult, and when you sit down, there's no harm in saying Assalamu alaikum, hello. يعني بحال مثلا مشيتي جلستي مثلا حدا واحد السيده اللي في نفس العمر ديالك، يعني كنظن انه ما كاين حتى شي اداف انك تقول لهذاك الشخص السلام عليكم او دير له التحيه. And a better way is, if the seat is empty next to her, you can ask, can I sit over here? ويعني من الطريقه الجد جيده كيفاش انت تقدر تبدا الحوار ديالك، مثلا الا كان الكرسي اللي خاوي بالجنب ديالها او لا بالجنب ديالو، تقول له واش بالامكان انني نجلس حداك. Most of the time she said, of course, please, you are most welcome, sit down. يعني في اغلب الحالات شنو غتقول لك؟ كتقول لك رجاء تفضل، مرحبا، تفضل، يعني يمكن لك تجلس. And then what do you say? You say thank you. من بعد انت شنو غادي تقول لها ولا انت شنو غادي تقولي ليه؟ الوغ الاجابه ديالك غتقول ليه شكرا. So you have broken the ice. ها انتم دابا هرستوا الثلج، يعني هرستوا ديك التجمد ديال الهضره او الهضره دابا غتسرع. So how you start engaging with people, this is the hesitation, this is the big challenge of many people. يعني كيفاش نقدروا حنايا نصنعوا ذاك الكلام مع الناس، كيفاش نقدروا نبداو الكلام مع الناس، لان هذا من ضمن المشاكل الكبيره اللي عند العديد من الناس. So the best thing is, even without saying anything, you just smile. اول حاجه قبل ما تبدا اي حاجه، قبل ما تبدا تتكلم، اول حاجه ابتسم، دير الابتسامه في الوجه ديالك. And then assalamu alaikum, hello, bonjour. ومن بعد السلام عليكم، هلو، بونجور. And then, you can just start with a question or with a compliment. ومن بعد يمكن لك تبدا فقط بسؤال، سؤال عادي، او لا يمكن لك تبدا بواحد المجامله بسيطه. And if somebody is sitting next to you, hello, hi, and then she's got a very nice purse, for example, you can say, mashallah, we got a beautiful purse. مثلا الا كانت مثلا على سبيل المثال مثلا شخص جالس بجنبك، ابتسم مع السلام، سلام، بديتوا الحوار، من بعد سؤال تقدر تطرح عليه ولا مثلا مجامله تقدر تطرح عليه، تقول لي مثلا عندك الحقيبه ديالك زوينه، او مثلا هذاك اللبس مزيان، الوغ هو غير ديك الساعه راك بديتوا الحوار. That I'm going to teach in the language part, but today I'm talking about where to find the people and how you get connected with the people. هذا الشق اللي غادي نطرقوا ليه ان شاء الله في المجال ديال اللغه، او كيفاش نتكلموا مع الناس. اما دابا غادي نركزوا على الناس وفين نلقاو الناس. Now, if you want to succeed, this is the minimum target I give you. You should be talking to 2 people physically, offline, or online, 2 people minimum per day. يعني الا بغيتي تنجح، هذه شيء اكيد اللي غنعطيه لك، خصك على الاقل يعني كحد ادنى على الاقل انك تتكلم مع 2 اشخاص في اليوم، شخصين في اليوم. So remember, there were 3 types of prospect. One was the hot prospect, trusted, and the second was the warm prospect, whom you knew, or in your mobile you have all those lists. يعني كيف ما شرحنا انه كاين 3 الانواع ديال لي بروسبي. يقدر يكون البروسبي اللي ساخن، هذاك بروسبي الناس اللي كيتيقوا فيك، ويقدر يكون نوعيه البروسبي اللي وورم دافئ، هذاك الناس اللي كتعرفهم او الناس اللي عندك في الكونتاكت مثلا في التليفون، وكاين الكولد اللي هما الباردين اللي الناس ما كتعرفهمش. So if you are talking to 2 to 3 people per day, believe you me, in 6 months time all your hot and warm prospect will finish. الثق بيا انك الا تكلمتي مع يعني شخصين كل يوم او 2 لي بروسبي كل نهار، يعني ثق فيا انه في مده بسيطه غتلقى انك ساليتي
لي بروسبي ديالك الساخنين ولي بروسبي ديالك الدافئين في مده وجيزه. Then now you have to go online in the social media in order to talk to the strangers. وفاش غتسالي جميع المعارف اللي كاينين في الجعبه ديالك اللي في الهاتف ديالك او الناس اللي كتيقوا فيك والناس اللي كتعرفهم ساليتيهم، الوغ ديك الساعه غتضطر انك تمشي للانترنت وتمشي لمواقع التواصل الاجتماعي، خصك تخلق علاقات جديده وتتعرف على ناس جديده. And now this is a little technical. Now with Facebook and LinkedIn and Instagram, people are having a lot of friends. ودابا يعني بخصوصا مواقع التواصل الاجتماعي، فاش كنتكلم على فيسبوك، كنتكلم على لينكدين، كنتكلم على انستغرام الى اخره من مواقع التواصل الاجتماعي، الان اصبح من السهل انشاء علاقات. Now, you want to look for, if you are a mom, you are a mother, you have to look for prospect online by name. يعني مثلا انا كأم مثلا على سبيل المثال كاين مثلا بمدينه معينه، خاصني نقلب على الناس اللي عندهم نفس الاسم اللي او في نفس الفئه ديالي انا. So if you are a mom in Casablanca, then you search mom in Casablanca or Fez or Rabat. يعني بحال مثلا كنتي مثلا ام في الدار البيضاء، غندخل مثلا محرك البحث ونكتب مثلا امهات في الدار البيضاء او لا ام في الدار البيضاء او لا ام في فاس او لا امهات في فاس، باش انا نقدر نلقى ناس اللي في نفس الفئه ديالي. If you are a retired person, you are a baby boomers, you're around 60, then you look for people. If you are in Tangier, then you look for people in that area. And Marrakesh is sorry for the spelling, I just did it right now. Marrakesh, Tangier, and whatever. بالنسبه للشخص مثلا على سبيل المثال، الشخص مثلا متقاعد او شخص مثلا مسن، الوغ بالنسبه لهذيك نوعيه الناس يحاول يقلب على الفئه ديالو، لان مساله الاقناع غتكون سهله لانك انت نموذج بحاله. بحال مثلا نشوف مثلا ندير مثلا الناس مثلا متقاعدين بطنجه، متقاعدين بمراكش الى اخره من المدن، نحاول نبحث على ناس من الفئه ديالي. Similarly, whatever your background is, you're a teacher, you're a doctor, you're a scientist, you're a pilot, whatever you are, try to get connected with those people because you got a lot of things which are common. لان رغم كيف ما كانت نوعيه الخلفيه ديالك، كنتي معلم، كنتي استاذ، كنتي عالم، كنتي مدرب، كيف ما كانت نوعيتك حاول تواصل مع هاد نوعيه الناس اللي كاينين في نفس الفئه ديالك، لانه رغم اختلاف الخلفيه ديالك ولكن غتلقى عندكم اهداف او نقاط مشتركه كثيره غتفاهموا فيها. So now you look for another type of prospect with interest. ودابا غادي تقلب على واحد النوعيه ديال لي بروسبي اخرين واللي هي بالاهتمام، الناس اللي كيهتموا بنفس الحاجه اللي انت مهتم بها. Now there are people who likes to be into health and wellness. There are running group, there's a yoga group, weight loss group, golfing group, there is a social worker group, there is a garden group, all that is there. يعني دابا كاين مساله الاهتمامات، ولا كتبحث عن الناس اللي عندهم نفس الاهتمامات اللي يكونوا عندك نتايا، بحال مثلا الناس اللي عندهم اهتمام بالصحه، الناس اللي عندهم اهتمام بجلسات ديال اليوغا، الناس اللي عندهم اهتمام بجلسات ديال الرياضه، الناس اللي عندهم اهتمام مثلا باللعب الجولف او لعب مثلا خسارات الوزن او مثلا الاعمال الخيريه او التطوعات، الناس اللي عندهم نفس الاهتمام كيف ما عندك نتايا. So it's huge. I can tell you there are so many groups, there are so many activities taking place around whatever you like and then get into it. يعني ثقوا بيا، هذه مساله نقطه اساسيه، بانه حول هذاك المجال اللي كتخدم فيه نتايا راه كاين العديد من النقاط، كاين العديد من المجموعات اللي تقدر تلقى على مواقع التواصل الاجتماعي اللي عندها نفس الاهتمام بداك الاهتمام اللي عندك نتايا. And you can look for prospects by activities. You can join those activities, like there is a trekking activities or there's a hiking activities, or you go to the gym and you start working out, or there is a personal growth activities. There is a spirituality activities where people go for dars and Quran and all that. Join that. يعني وكيفاش انا نقدر نخلق هذه نوعيه العلاقات من لا شيء، هو ان كيف قلنا نبحث على الناس اللي عندهم اهتمامات كيف ما الاهتمامات اللي عندي، وننضم لهذه المجموعات، ننضم مثلا على سبيل المثال ننضم الناس اللي كيهتموا مثلا بالرياضه، ومشيت انا ندخل لواحد القاعه ديال الرياضه، تما غتعرف على عديد من الناس اللي عندهم اهتمام بالرياضه. نفس الشيء الا مشيتي عند مجموعه ديال الناس اللي عندها اهتمام مثلا بالصحه،
ودخول مع ديك المجموعه حتى هي كدير شي نشاط معين ولا شي جمعيه معينه كيف ما كانت نوعيتها دخول معها. الشيء الثاني مثلا كانوا فئه اخرى، مثلا السيد فاطمي غني كيعطي مثلا مثال ديال القران اولا ديال الى اخره من الدروس القرانيه، دخول معهم حتى هما عندهم اهتمام، الو فوالا انت من تما تقدر تصنع علاقات كبيره. But the important thing is, remember, you just don't jump into to get the prospect. What you like from your heart, what you have been doing, that is what you should be joining that group. يعني والشيء اللي تحاولوا تركزوا عليه ولا الناس ياخذوه بعين الاعتبار هو انك ما تمشيش تنضم لايتها مجموعه او لايتها فئه معينه من الناس اللي عندهم واحد الاهتمامات معينه، لا سير لذاك الشيء اللي انت عندك به اهتمام. ما نحاولش الواحد يمشي لواحد المجال اللي هو ماشي ديالو او ما مرتاحش فيه او ما عندوش خلفيه فيه. الناس داك الاهتمامات ديالك هما اللي حاول تقلب على الناس اللي كيشاركوا معاك نفس الاهتمامات ديالك انت. So there are Facebook groups where there are thousands of people and hundreds of thousands of people. So you need to find out what is your niche, what is your interest, and how many members are there. So you just join and observe what's happening in that group. يعني والشيء الثاني هو بحال مثلا كاين مثلا نشوفوا مثلا على المجموعات ديال الفيسبوك كاين مئات والاف ديال الناس اللي منضمين لذوك المجموعات. الوغ من خلال الملاحظه ديالك، من خلال المتابعه ديالك، من خلال التكلم ديالك قادر انك تصنع الاف ديال العلاقات مع الناس. Right. Now, how to find people who are perfect for our Dxn products and business? السؤال المطروح الان هو انني كيفاش نقدر نلقى الناس المناسبين جدا للمنتوجات ديال ديكسن وللمجال ديال العمل ديال ديكسن. You think our Ganoderma is needed by everyone. This is what you think. But there are people who think a different way. So you cannot force our Ganoderma, which is the king of herbs, to everyone. يعني بالنسبه في المجال ديالنا وفي المجال ديال المنتجات ديالنا عندنا الاساس ديالنا هو فطر الغانوديرما وفطر الريشي اللي كيف كنقولوا حنايا هو مناسب لجميع الفئات ديال الناس وجميع الاستهلاكات ديال الناس، ولكن هذه ما تنساش هي فقط فكره اللي كتشوفها انت بالمنظور ديالك، ماشي بالضروره الناس الاخرين غادي يشاركوا معك نفس المنظور. So when you learn the right language, when you have found those people, okay, so those people you need to first identify very fast who are less ideal prospect. They are the people who are saying no to you. They are not. يعني في البدايه في التعرف ديالك هاد الناس ولا بالالتقاء ديالك مع الناس خاص تكون عندك انت قدره في تحديد، قدره سريعه في تحديد نوعيه الناس من خلال الملاحظه ديالك. حاول انك تستبق الاحداث او لا تستبقي الاحداث باش تشوف الناس اللي غيقدروا يقولوا لك لا. اوكي، الناس اللي قل من الكمال او قل من شي حاجه اللي مزيانه. They can be, your own relatives, your brothers, your cousins, your friends, but their response is poor. يقدروا يكونوا مثلا اقارب ديالك ولا يقدروا مثلا يكونوا اخوان ديالك ولا يقدروا يكونوا من العائله ديالك، ولكن التجاوب ديالهم مع الفكره ديالك اللي غطرحها عليهم غيكون جد ضعيف. So remember, when you throw the ball on the wall, it comes back to you. That's what you want. But if you throw the ball and the ball drops, that means the response is zero. الحاجه اللي غادي نبغوا حنا كاملين هو انني فاش نكون مثلا عندي كره والامام ديالي كاين حائط غنبغي نرجع الكره، غنبغي نضرب الكره خاصها ترجع عندي، وهذا الشيء اللي بغينا حنا كاملين. فاش كدير انت الفكره بغيتي الفكره تعاود ترجع لك وتجيب لك الثمار ديالها، ولكن الا مشيت انت لحتي الكره والكره طاحت ما رجعتش عندك، الوغ ديك الساعه عرف بانه الريسبونس او الجواب اللي جا عندك راه زيرو، ديك الساعه راه صفر. So there are negative people. There are people who are just asking questions for anything. So there are all kinds of people. You have to filter them and put them on the side. يعني كاين واحد النوعيه الناس اللي مليئه بالسلبيه، فقط غير السلبيه، يعني فيهم كيسولوا بزاف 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 وما غيفيدك بحتى حاجه. هذوك نوعيه الناس حيدهم عليك، هذوك لوحهم عليك، حيدهم عليك، هذوك ما تصدعش بهم راسك. So your ideal prospect are open-minded people, positive people who are looking for something change. And they are always, to be good to be with them. لي بروسبي ديالك اللي ايديال او الناس اللي عندهم يعني ايديال بالعربيه، المهم الناس اللي ايديال هما الناس اللي غادي يقدروا يكونوا عندهم منفتحين في العقل ديالهم، هما الناس اللي عندهم فضول، هما الناس اللي عندهم ايجابيه، هما الناس اللي عندهم حب التغيير، هما الناس اللي باغيين يغيروا شي حاجه، هما الناس اللي 100% فاش غتعرض عليه اي حاجه غايقول لك نعم انا معك. So the ideal prospect is those positive people who are having problems and they're having dreams,
They are having something, desire, aspiration, and they're looking for a solution, and you are there to give it to them. يعني بالنسبه للناس اللي غادي يكونوا مثلا في الصوره ايديال او لي ايديال بروسبي ديالك، هما الناس اللي صراحه عندهم مشاكل ولكن في نفس الوقت عندهم احلام، عندهم طموح، عندهم شغف، باغيين التغيير، باغيين يوصلوا لواحد المرتبه. هادوك كنشوفوا انا هما الايديال بروسبي ديالك اللي تقدر تلقاهم. Now the question comes is, how do I know which prospects are perfect for my business? السؤال اللي غادي يكون مواليه هو انني كيفاش نقدر نعرف فينا هو البروسبي اللي مزيان ومخير بالنسبه للمشروع ديالي. مثال. So how do you do the test of the prospect? You test the prospect. الوغ كيفاش نقدر نعرف انا المساله ديال المثاليه؟ اشكر الاستاذ على الكلمه. مساله المثاليه هي انني خصني نعمل له تيست، نعمل له تجربه. The big why test. اول حاجه ندير Go ahead, please. الوغ اول حاجه ندير له مثلا تجربه ديال اكبر لماذا او البيج واي. The why has to be very big, and the person is ready to change. This is the first test that you want to do. اول حاجه خاص داك لو واي سي لو بوركوا، هو لماذا، علاش الشخص بغى يقوم بهذا التغيير، علاش الشخص بغى يوصل، وهذاك لماذا ديالو خصو يكون قوي لواحد الدرجه ما تتصورش، وهذا هو التجربه اللي تقدر ديرها لي. So, there are a lot of people who are negative. There are a lot of people who are positive, but they don't want to change. If they don't want to change, then leave them. You cannot change them. كاين عديد من الناس اللي مليئين بالسلبيه وكاين عديد من الناس اللي مليئين بالايجابيه، ولكن رغم هذا الشيء كامل ما كيبغوش يتغيروا. الوغ الا ما بغاوش يتغيروا ما يمكنش انت تغيرهم، رغم انهم باغيين يتغيروا ولكن ما كيديروا حتى شي حاجه باش يتغيروا. الوغ انت ديك الساعه خصك تخليهم، ما عندك ما دير لهم هذا. Remember, the big why is the key for your success. You need to find that why. تذكروا بان سر النجاح ديالك غيتجلى في هذاك لماذا الكبيره. الوغ اللي كانت لماذا الكبيره، لماذا شنو هو الحافز اللي كيحفز هذاك الشخص باش كيخليه ينجح. قد ما كان كبير قد ما ديك الساعه النجاح ديالك مضمون، قد ما كان ضعيف قد ما كيكون النجاح ضعيف. Remember, if you are talking to in 1 month maybe to 4 or 5 people, and there is another person who's talking to 100 people, that person who's talking to 100 people per month knows how to get that key to find the problem of people and get them as a consumer or a member. الوغ تذكروا واحد الحاجه، ما يمكنش بالنسبه للشخص اللي كيتكلم مع 3 4 الناس في الشهر نقدروا نقارنوه مع شخص اللي كيتكلم مع 100 200 واحد في الشهر، لان هذاك 100 اللي كيتكلم مع 100 200 واحد طور مهارات وتقنيات بحيث انه كيقدر يعرف المشكل ديال ايتها واحد بسرعه وكيقدر يجبد له حل بسهوله، ماشي بحال الشخص اللي كيتكلم مع 2 3 اشخاص. Now, this is a very important test for the business builders who you think they need money, but they don't have time to give for making the money. وهذا شيء ثاني اللي غنتكلموا عليه هو بالنسبه للناس اللي باغيين يصنعوا مشاريع، الناس اللي باغيين يوصلوا في المجال ديال البيزنس. الوغ الناس اللي باغيين ينجحوا ولكن ما باغينش يضيعوا وقت طويل في مساله الوصول او في مساله النجاح. So there is a people who need money, but they don't have money to buy the product. الوغ غادي نلقاو الناس اللي محتاجين المدخول، الناس اللي محتاجين الفلوس ولكن ما عندهمش الفلوس باش يشروا المنتوج. So the first question is, does this prospect have enough money and time to get started in your business? الوغ اول حاجه السؤال خصني نسول، واش هذا البروسبي انا اللي غادي نجيبه واش عنده مدخول او عنده نقود كافيه باش انه يقدر يبدا المشروع ديالو. There are people who don't have money, but they are motivated enough to go for it and they make money. كاين الناس اللي ما عندهمش المدخول كيبداو بزيرو مدخول ولكن عندهم مساله ديال التحفيز، يعني الناس اللي محفزه باش انها تقدر تبدا المشروع ديالها وتنجح في المشروع ديالها. So in the Facebook group, you have to be very wise in order to understand the people, get close to the people, and then you try to find their problems and then you give the solution.
يعني بالنسبه للمساله ديال المجموعات ديال الفيسبوك او بالنسبه للمساله ديال التعامل، خاص الشخص يكون حكيم في التعامل ديالو، بحيث انه ما كيعرض حتى شي حاجه، فقط كيكون في مساله المشاهده ومساله الاستماع ومساله انه يتقرب من الشخص قدر الامكان باش انه يقدر يعرف شنو المشكل ديالو. فاش يقدر يعرف شنو المشكل ديالو، ديك الساعه كيعطيه الحل الاساسي والحل الرئيسي اللي غادي يخرجه من المشكل ديالو. You remember in the beginning I said there are 3 lists that you have to make. So this is list number 1, people who are living in your own city. يعني في البدايه تكلمت معكم قلت لكم انه كاين 3 نوعيات اللوائح اللي خصكم تخدموا عليهم باش تبداو تقادوا لي بروسبي ديالكم. الوغ اول لائحه خصك تبدا بالناس اللي كاينين في المدينه ديالك. And there are 4 categories of those people living in your city. وهاد الناس اللي كاينين في المدينه ديالك كاينين فيهم 4 الفئات اللي خصنا نتكلموا عليهم. So the people who trust you, the people who are sick and need your health product, people who need money, and the rest is the rest category 4, rest of the people. الوغ هاد اللائحه الاولى اللي خص يخدم على اي واحد فيكم هي اللائحه ديال الناس اللي كاينين في المدينه ديالك. كتقسم كيف قلنا 4 الفئات. الفئه الاولى هو الناس اللي كيتيقوا فيك، الفئه الثانيه هما الناس اللي مرض والناس اللي محتاجين المنتوجات ديالك من اجل اللياقه البدنيه ديالهم، والفئه الثالثه هي الناس اللي محتاجين المدخول ومحتاجين الحريه الماليه، والفئه الرابعه هي الباقي ديال الناس اللي كاينين في المدينه ديالك. So this is where you are living, whether it is Casablanca, whether it's Rabat. Okay, so you are staying in Casablanca, that is list number 1. List number 2 is the people who are staying outside your city, maybe in Tangier or Marrakesh, or outside your country, maybe in France or Canada. So that is the same category 4 people. You have to make the list of those people who are outside your city. يعني وبالنسبه للائحه الثانيه اللي خصنا نخدموا عليها هي خصنا نخدموا على الناس اللي خارج المدينه اللي كنت واجد بها انايا. انا بحال مثلا كنت مثلا مدينه الدار البيضاء، غنخدم مثلا على الناس اللي كاينين خارج الدار البيضاء، ونفس هي ايضا ولا نقدر نخدم على الناس اللي كاينين خارج البلد اللي انا متواجد به. وحتى هي كتقسم من 4 الفئات ديال الناس. الفئه الاولى الناس اللي كنتيق فيهم، الناس اللي مرضوا محتاجين المنتوجات ديالي، والناس اللي محتاجين المدخول، والباقي ديال الناس اللي كاين خارج المدينه ديالي او خارج البلد ديالي. Why I have divided this list 1 and list 2? Because list 1, those 6 people or 10 people, if they are from your own city, you can see them every week, every 10 days. But a guy who's in Marrakesh or a person in Fez or other places, you cannot see them. And outside the country, forget about it. يعني علاش انا بديت لكم بالنسبه للناس اللي كيتواجدوا بالمدينه ديالكم، علاش قلت لكم قادوا اللائحه ديالكم بالنسبه للناس اللي كاينين في مدينتكم. علاش؟ لان الناس اللي كاينين في مدينتكم كيكونوا اساس، لان حيتاش انت كتقدر تشوفهم كل اسبوع، كل نهار، كل شهر، الناس اللي قرابين لك بزاف. اوكي، اما بالنسبه للناس اللي خارج المدينه ديالك بعاد عليك، كاين مساله ديال المسافه. And list 3 is from the social media, who are your friends and friends. يعني وبالنسبه للائحه الثالثه هي الاصدقاء اللي عندك في الفيسبوك، هما اصدقاء واصدقاء الاصدقاء. My advice to all of you is please go for the warm market and the hot market and the people who are close to you, and then go over to the Facebook. يعني النصيحه ديالي لجميع الناس اللي كاينين هنايا هو انكم بداو بالسوق الدافئه وبداو بالسوق الساخنه. الناس اللي قراب لكم، الناس اللي كتعرفوا، الناس اللي كيتيقوا فيكم، هما اللي بداو بهم في الاول، من بعد ننتقلوا للفيسبوك. So this is the most important, the qualification of the prospect. What do you see? The hunger and the commitment. يعني شنو هما الشيئين اللي خصني نشوف انايا في البروسبي باش نعرفوا انا غادي يكون ناجح 100%؟ اول شيء خصني نشوف فيه هذيك الجوع، تجوع المساله، انه عنده واحد الهانجر باغي يوصل، اوكي، واحد الشعله شاعله فيه. وثاني شيء هو الالتزام. I just would like to, I'm sharing this picture. He's a doctor from Kenya. He flew all the way from Nairobi or Mombasa to Dubai to see me, to get the training. That shows the hunger. يعني غنشوفوا مثلا هذه الصوره ديال واحد الدكتور من اثيوبيا، الو غنشوفوا على انه خدا الطائره ديالو باش انه يقدر يجي عندي لدبي باش انه يقدر يحضر المحاضره ديالي. هنا كنقدروا نشوفوا مثال على الشعله اللي شاعله في داخل الشخص بحيث انه باغي يوصل. And as a doctor, he knows that reading books is important, and then he took almost about 20-30 books with him. يعني وبحيث انه هو دكتور وعارف قيمه المعرفه، فجا حضر المحاضره ديالي، خدا 20 حتى 30 كتاب اداهم معه. So now I'm giving you an example of a tall tower they have to make.
So before they make the tower, they work too much on the foundation of that building. يعني شيء اساسي او مثال اللي غادي نعطيه لكم هو انه فاش كتشوفوا مثلا انتم بنايه او ناطحه سحاب فاش كتبدا تبنى، اهم نقطه اساسيه اللي كياخذوا فيها معظم الوقت واللي هي القاعده واللي هي الساس. So your foundation is to have the right 6 people or 10 people or 20 people which will build your network of maybe 1,000,000 people. يعني القاعده هي اهم حاجه. لو كانت القاعده قويه ومتمسكه، هادشي اللي غادي يتحكم في القوه ديال الفريق ديالك اللي يقدر يوصل الى كانوا 10 20 هو اللي غيقدر يوصلوا حتى المليون او اكثر ديال الناس. So when this building was started in 2004 or 5, I was there. For 2-3 years, nothing was coming, and every day in the paper was coming, there is a tallest building going to come, tallest. And finally, when they made the foundation, then this 160 floor came just in a couple of years. بالنسبه الى شفتوا المثال هنايا ديال هذه البنايه اللي كاينه هنايا، مجرد حنايا بدات في البناء ديالها، كنت حاضر انا هنايا. الوغ في البناء ديالها تقريبا 2 أو 3 سنوات ما كاين حتى شي حاجه، كيجيو الناس يطلعوا كيتسناو امتى غتطلع هذه البنايه، والو كيجيو كيلقاو مازال كيصايبوا غير في القاعده، مازال كيصايبوا في الساس، لان هما اللي ركزوا عليه اغلبيه الوقت. مجرد خداو وقتهم الكافي في بناء القاعده، من بعد فاش تسالات القاعده طلعت البنايه اللي كتكون من 200 وفوق ديال الطوابق، طلعت فقط في بضع سنوات اللي بسهوله طلعت. In my book there is a full chapter on this thing, building of Burj Khalifa in Dubai, how they build that thing and connected to our business. يعني وفي الكتاب ديالي عطيت هذا المثال ديال برج خليفه وتكلمت عليه في شابيتر بوحدو كيفاش علاقته بالتسويق ديالنا. So now summary of what all I spoke about 50 minutes, you need to find the big why of the people. يعني دابا كملخص للقاء ديالنا درنا اليوم، اول شيء هو انك خصك تلقى لماذا لو بوركوا الكبيره للناس. You have to find out whether that person is ready to invest money to buy the product, give the time to do the business. والشيء الثاني خصك تحرص انك تشوف واش هذاك الشخص مستعد انه يستثمر المال ديالو بحيث انه يقتني منتجات، وانه مستعد يخصص وقت باش انه يقدر يوصل. Remember numbers, it is our business is a numbers game. How many people that you have, how many people you have spoken to, that is the main reason of your success. وتذكروا ان شيء اساسي في المشروع ديالنا ولا في المجال ديالنا هو مساله الارقام او لعبه الارقام. الوغ مجرد كتكلم مع ارقام كبيره، الوغ يكون هذاك هو السبب ديال النجاح ديالك. ارقام ضعيفه الوغ ما كاينش نجاح. And when you are finding those people, which group that you are entering. يعني وفاش تلقى هذوك الناس كتعتمد على شمن مجموعه انت غادي تدخل لها. And then are those people the right people to work with. وخصك تشوف ان واش هذوك الناس اللي غتلاقى معاهم هما واش الناس المناسبين اللي خصك تخدم معاهم. So what is the reason? Are they joining because of the product or because they want to make money? وهذا الشيء علاش كتكون هذه هي المساله ديالك. خصك تعرف ان دوك الناس علاش غادي ينضموا، واش غينضموا باش يدخلوا المدخول ولا ينضموا على باش انهم يستهلكوا المنتوج. So as I told you, I take 1 hour, alhamdulillah. This is the end up now. Where you want to take your business, it is 100% up to you. يعني فين بغيتي تدير المشروع ديالك هي 100% كتعتمد عليك انت. You got 2 roads. You have the choice. You have the choice to go. عندك 2 طرق دابا، انت اللي عندك الاختيار اش من طريق تمشي فيها، او لا انت عندك الاختيار اش من طريق تمشي فيها. So this is the road of Dxn Health and Wealth, and the road which you are going, you'll keep on going. If you do the same thing over and over again, you get the same result. بالنسبه للطريق ديال ديكسان واضحه، هي طريق النجاح. بغيتي تبقى غادي في الطريق ديالك اللي انت غادي عليها، ديك الساعه راك انت عارف شنو النتائج ديالها. لانك الا بقيتي كدير في نفس الشيء دائما ما تتوقعش التغيير يجيك. الو خصك دير شي حاجه متغيره باش تقدر توصل لنتائج متغيره. So mashallah you are doing good,
and you want to do better, this is the time to do the business. يعني انتم يا اصدقائي او يا اخواني اللي متبعين الان انتم غاديين بشكل جيد، ولكن الا بغيتوا تمشوا بشكل اعظم هذا هو الوقت ديال التغيير. So how can I help you? I always give a small gift, and the first gift is my Facebook group called Health, Wealth and Personal Development. Every Friday, I'm putting some posts, and there are close to about 9,000 people in this group. They can be from my group, any group, I don't care. But as long as those people are in, they are getting something every week, once in a week. انا الهديه ديالي اللي غنعطيها لكم ولا المساعده ديالي اللي غنقدمها لكم هي المجموعه ديالي. انا مصايب واحد المجموعه عبر الفيسبوك اللي من خلالها كل جمعه كنحرص على اني نشارك معكم واحد الحاجه اللي غتزيدكم قيمه مضافه. هذه المجموعه اللي دخلتوا عبر الفيسبوك وكتبتوا في البحث Health, Wealth and Personal Development راه غادي تخرج لكم الصفحه ديالي، من خلالها تقدروا تتابعوني وتشوفوا دائما المستجدات اللي كاينين، بحيث اني كنحرص على دائما نعطي قيمه مضافه. الان راه وصلت ل 9000 عضو اللي متواجد فيها. So you need to send me the joining request with a question which I have, are you a Dxn member? With eyes closed, I'll say yes. But if you don't answer those questions, then, I will think whether you should join this group or not. يعني بالنسبه للمجموعه ديالك خاصك اول شيء فاش تدخل دير الطلب ديال الانضمام للمجموعه، ومن بعد غادي تجاوب على اسئله قليله. من خلال هذوك الاسئله ديالك ديك الساعه انا غادي نوافق على الطلب ديال الانضمام ديالك باش تدخل انت للمجموعه. And the other thing is the YouTube channel that I have, Map Your Freedom. I'm putting one video every week. Now there are about 65 videos inside. So you can get my training there. يعني وبالنسبه للمجموعه ديالي راه غتلقاو الصفحه ديالي على اليوتيوب سميتها ماب يور فريدم. راه غتدخلوا للمجموعه ديالي ومن خلال هذيك الساعه راه غادي تلقاو انني كنحط فيديو كل يوم جمعه، بحيث ان الناس كيستافدوا. راه فيها اكثر من 600 فيديو. And of course, the book is there, which is available in Dxn Dubai, as well as in website. The shipment charges is there, but you can get the books all from Dxn Dubai. يعني وبالنسبه للكتب ديالي دائما متوفره، الوغ تقدروا تاخذوها من خلال الموقع الرئيسي، او تقدروا تاخذوها من الفرع ديال ديكسن ديال دبي باش تقدروا تستافدوا منها وتشوفوا فيها الخلاصه العديد من الاشياء اللي تكلمنا عليها. In the end, I just would like to say that I make dua for you all, and I would request all those who are listening to me to make dua for me and my family, and that's how we become rich people. وانا كندعى معكم كاملين بالنجاح وداك الشيء اللي تمنيتوا انكم توصلوا ليه. وشيء ثاني نطلب منكم انكم ايضا تدعوا معايا بحيث ان هكا باش كنقدروا نوصلوا للثراء ديالنا. And the important message is through Dxn, let's reach out to the world, reach out to all people that you can within your reach, who are in your city, in your country. They need our help, and make this your country and this world a better place to live. رسالتي الأخيرة هو أنه نبغي أننا نساعدوا أكبر عدد ممكن من الناس باش أننا نقدروا نوصلوا لهم، باش نقدروا نساعدوهم، باش نقدروا نطوروهم ونحققوا لهم المبتغيات ديالهم، باش من بعد نقدروا نخلوا هذا العالم أحسن وأحسن وأحسن. I wish you all the very best. Stay safe, stay healthy, and stay happy. أخيرا كنشكركم على المتابعة، وإن شاء الله يعني كنتمنى لكم صحة جيدة وسعادة جيدة وتتمة سعيدة. So thank you very much, and now I'm open to the questions. شكرا جزيلا لكم، والآن أنا مفتوح للشق ديال الأسئلة. So I'm stopping the video. So where am I right now? Can you see me? Okay, there you are. Yes, I see. Thank you so much, Mr. You're most welcome. You're most welcome. So rich informations. I always, me myself, I always follow your videos. I always watch your YouTube videos. It's so rich, much knowledge is there. So thank you for all of the efforts that you do for us. You're most welcome, brother. So you can see the question, or there are some people who would like to ask question. You are most welcome. Just put it in the chat box, and I'll be happy to answer the question. Please keep it to the topic. People, prospect. People, prospect. Don't talk about COVID-19.
اوكي، بالنسبه للحضور الكريم، لو كان عندكم اي اسئله رجاء نخلوا لنا الاسئله ديالكم بخصوص الموضوع ديال اليوم. شنو المشاكل اللي كتلقاوها في الموضوع ديال اليوم بخصوص الاشخاص، بخصوص الاعضاء؟ لو كان عندكم اي سؤال رجاء نخلوه لنا في التعليقات ديالكم. Mr. Ghani, so just one observation that many members they face. So it's sort of issue. So like when we talk about prospection, you mentioned in your presentation that the language plays a very big role in convincing on when we are talking about the natural approach, how many people talk. Many people they have this issue about the way they talk, like. The member or the prospect they feel, or the person make the prospect feel like they want something from him, in the way they talk. So what do you think the issue, what is the issue and how members can avoid this issue? Okay, you can translate into Arabic. بالنسبه للعدد من الناس فاش كيبغوا يتكلموا مع الاعضاء ولا كيبغوا يتكلموا مع ناس جداد، مجرد كيبدا يتكلم معاه كيستعمل الطريقه ديال الدفع ديال التسويق، بحيث ان الشخص اللي كيسمع ليه يحس بانه كاين مشكل، او داك الشخص باغي يدفع له شي حاجه، او باغي يغرقوا في شي حاجه اللي ماشي هي هذه. هادشي علاش الشخص كيقوم بالتراجع على الفكره. Exactly, Mr. Ghani. This is when we are talking about push marketing. When there is a push marketing, so the prospect he feel not safe, so he step back. This is a big challenge, not for direct selling, for everyone. If you are trying to be salesy, you talk around product, you talk about Dxn, you talk about money, health. When you start talking about all this is called pushing the sale. يعني هذه مساله اللي تكلمنا عليها دابا ماشي فقط غير الناس اللي كاينين في المجال ديالنا ديال الام ال ام، ولكن في المجالات ككل، في مجالات عامه. مجرد الشخص كيبدا يتكلم عن المنتجات، مجرد الشخص كيبدا يتكلم عن الشركه، مجرد الشخص كيبدا يتكلم على هذه المسائل كامله، الناس كيتراجعوا وما كيقتنعوش، كيعرفوا ان شي حاجه ماشي هذيك، كيتراجعوا في المساله ديالهم. Remember, when your intention there, I call it that there are two words which is called IP. That is your intention and your passion, and your way of talking. These are the three things which is people are looking at you. They're observing you. Even if they are illiterate, they know exactly what is your intention to talk with me. People, we can say, like, people can feel you even you don't show it. Even if you don't, no, you are showing it by saying those words which is salesy. You should avoid those salesy words. No need to talk about Dxn when you are prospecting. No need to talk about health or wealth or money and all that. No, that is all wrong start of the word, which is, we call it, there will be a disconnect immediately. They will know that this guy is coming to sell me something. بالنسبه للمساله اللي تكلم عليها السيد فاطمي غني، مهمه رجاء من جميع الناس انهم يركزوا على هذه النقطه. هو تكلم على انه في مساله ديال الاستقطاب، مجرد انت كتبدا تتكلم، قال لك كاين جوج النقاط، عندك الانتنشن اند باشن. الوغ جوج الاشياء اللي خصنا نركزوا عليهم. الاي بي، الوغ انتنشن هي النيه ديالك فاش انت كتمشي تتكلم مع الشخص. الا كانت النيه ديالك ما صادقاش ولا النيه ديالك ما فيهاش شي حاجه، الوغ الشخص اللي كتكلم معاه كيحس بك من خلال الكلمات اللي كتستعملها ومن خلال الطريقه اللي كتستخدمها نتايا، كيحس بك بان النيه ديالك ما صافياش. والشيء الثاني هي الباشن، الشغف اللي كدوي به نتايا والشغف اللي كتكلم به نتايا هو اللي كيحدد الطريقه ديالك. السيد فاطمه غادي كيقول ان العديد من الناس كيديروا اخطاء كثيره، بحيث انهم مجرد كتلاقى مع شي واحد في البروسبكسيون، في مساله الاستقطاب، ما خصكش تجبد لا منتجات ديكسان لا ديكسان لا خطه ديكسان لا اي حاجه من ديكسان، ما تجبدهاش في الاستقطاب بتاتا. Now, before we go and talk, this I and P is for me, not for them. What is my intention? To help them find their problem. Why the passion is there? Because I love the product. You see, I am with you. Okay. So both the word is to do with me. I am now reading a beautiful book called The Rapport. I'll just show it to you. This is a book
Can you see that, the book? Yes. This was just written last year, this book, The 4 Ways to Read People. Great people. So we need to, be very clear. When we talk, our body language should be such that I'm here to help you, not to sell you something. And you should also say that, look here, I see you have a problem. I have a solution. I'm not here to sell you anything. Please don't, and I'm not here to recruit you anything. Please tell me no. But I'm here to solve your problem. بالنسبه للمساله اللي تكلم عليها السيد فاطمي غني، هو انه الان كيقرا في واحد الكتاب اللي جيد سميتو ذا رابورت. الوغ هذا كتاب مزيان اللي كيتكلم على 4 طرق لقراءه الناس. كيقول السيد فاطمي غني على انه من المهم قراءه الناس، من المهم اننا ندرسوا وناخذوا بعين الاعتبار الحركات ديال الجسد ديالنا واللغه الجسد ديالنا خلال مساله التكلم، لانها مهمه وكتلعب دور كبير، بحيث ان الشخص المقابل معك كيحس بالطريقه اللي كتكلم بها. مجرد كيحس على انك باغي تبيع ليه، ولا كيحس على انك باغي تستافد منه، ولا كيحس على انك باغي تاخذ منه شي حاجه، الوغ بشكل اوتوماتيكي ولا بشكل تلقائي كيتراجع، اوكي، وكياخذ منك ديك الساعه الحذر. ولكن من خلال لغه الجسد ديالك خاصك انت بالفعل يحس بك على انك تساعده، ماشي تمثل عليه، ولكن لغه الجسد ديالك خاصك ايضا حتى هي كتكون كتساعد وتحسسه على انك باغي تلقى ليه حل للمشكل ديالو. There's a beautiful book. This is again just less than 1 year. This book was written. It is called Surrounded by Idiots. Yeah. And what really surprised me, we think other people are idiots. Other people are people who are not knowing. And the first chapter is the sign you may be the problem, not them. That is the first chapter of this book. When we are thinking that we know too much, we are the problem solver. Sometimes the way we talk is wrong, completely wrong. We are the problem, not them. Thank you, Mr. Ghani. Can you please show us the book so it can be visible? Yeah, Surrounded by Idiots. بالنسبه لهذا الكتاب اللي تكلم عليه السيد فاطمي غني Surrounded by Idiots، يعني كيعني محاط بالاغبياء. شنو هي محاط بالاغبياء او محاط بالحمقى؟ هو كيعني فاش كتكون نتايا كتحس بهذاك الاحساس بان الناس اللي دايرين بك كلهم كالخيط وكلهم ما فاهمينش وانت هو اللي فاهم. الوغ الشابيتر الاول اللي هو السيكسيون الاول اللي كيتكلم على الكتاب كيتكلم على ربما انت هو المشكل. انا ننصح جميع الناس انهم يقراوا هذا الكتاب اللي هو كتاب راه غالبا غتقدر تكون ترجمه بالعربيه، كتاب اللي جديد كتب فقط السنه الماضيه. You see, the tagline of the book is how ineffective communication causes chaos. Please read it over here. Can you read it? How, this is where the problem is. Can you see? This is our problem. Yes. How effectiveness communication. No, ineffective. Not Ineffectiveness. Ineffective. We don't know how to talk, which is creating the confusion, which is creating that body language where we are out there to sell the thing. We have to have a natural approach. And that is the reason why the entire chapter, most important chapter of this book is on that natural approach. Don't talk about Dxn. Talk about them. They are important people. Thank you so much, Mr. Ghani, for all of the advices. بالنسبه للمساله اللي تكلم عليها السيد فاطمي غني، هو انه الناس خاصهم ياخذوا بعين الاعتبار هذه النقط الاساسيه لانها هي الاساس. والعديد من الناس كيقول لك ما لنا كنفقدوا الناس، ما لنا ما كنعرفوش نشرحوا الناس، ما لنا ما كنعرفوش نبيعوا الناس. ها الاخطاء في كيوقعوا، ها المشكل في كيوقع. المشكل في كيوقع هو ان الناس كتبقى مركزه على البيع، الناس كتبقى مركزه على انها ما تركزش على الشخص ولكن تركز على انها هي تبيع. سيد فاطمي غني كيقول لك خصك تنسى هذا الشيء كامل. العنوان ديال الكتاب او التيتر اللي كاين تحت من الكتاب هو المساله كيفاش التاثير ديال الحوار في مساله انه ما يعطينيش نتائج جيده. غير الحوار اللسان ديالي ولا لغه الجسد ديالي كيفاش ما كتعطينيش فعاليه. الوغ الناس ياخذوا هذا الشيء بعين الاعتبار بان اللغه ديالك والجسد ديالك كيلعب دور اساسي في النجاح ديال البيع ديالك او النجاح الوصول ديالك للمساله.
in the end, I'm talking to the leaders who really want to go really up in the Dxn world, Dxn life. Knowing about the Ganoderma is, if you eat and you drink and have little knowledge, this is 1 month's job only. But knowing about people, I mean, that is your lifetime job. I mean, you get married, you have wife, children, you are not connected with them. I mean, everything starts from your home. Believe you me. I mean, you need to learn, and leaders, I want them to be readers. They need to buy books, read about people more than the product, and then they will become successful. Thank you, Mr. Ghani. Such a great word. Thank you so much. بالنسبة للسيد فاطمي غني كيعطي رسالة للقادة، لجميع القادة وجميع الناس اللي بغاو يمشوا في القيادة، جميع الناس اللي بغاو ينجحوا في القيادة وبغاو يكونوا متمكنين ويمشوا بعيد. الوغ النصيحة ديالو هو مسألة أنك تقرأ على الغانوديرما ولا شنو كدير الغانوديرما ولا كيفاش تناول الغانوديرما ولا إمتى تناولها. قال لك هذه خدمة ديال شهر، خدمة ديال شهر، ولكن باش انت تنجح في المجال وباش انت خصك تقرا على الناس. وفاش كنقولوا تقرا على الناس يعني فيه هذا عمل ديال حياه كامله، غتبقى تقرا حياتك كامله. كيقول السيد فاطمي كينصح جميع القاده شروا الكتوبه، قراو الكتوبه، قراو على الناس، حاولوا تفهموا الناس، لان هنا كتجي اصعب النقطه. فاش كيقول السيد فاطمي لا، كل شيء كيبدا من المنزل ديالك. لا انت ما نجحتيش في العلاقات ديالك المنزليه، راه ما يمكنش تنجح في العلاقات ديالك الخارجيه. بدا بالمنزل ديالك، نجح في المنزل ديالك باش تقدر تنجح في الخارج. قرا كتوبه، بحث، قرا على الناس، طور المهارات ديالك في التعاملات مع الناس، طور المهارات ديالك في التعاملات في الحوار وفي النقاش وفي لغه الجسد الى اخره. And last book that I strongly recommend, which is in Arabic also, French also, How to Win Friends and Influence People. 15 million copies have been sold of this book. And I want everyone to buy this book and read about people. And that is my topic today, people. كتاب ثاني اللي نصحنا به السيد فاطمي غني هو كتاب How to Win Friends and Influence People. هو كيفاش تربح الأصدقاء وتأثر في الناس، كيفاش تربح الأصدقاء وتأثر في الناس. هذا كتاب اللي كنصح جميع القادة أنهم ياخذوه ويقتنيوه، ضروري غادي يكون مترجم من لغات معددة. هي كيف تربح الأصدقاء وتؤثر في الناس. هذا كتاب جد جميل، وكيقول بأنه المحاضرة ديالنا بخصوص الناس، المجال ديالنا بخصوص الناس، من الأساسي ومن الضروري نقراو على الناس. This book, as well, Mr. Ganit, was recommended by Mr. Osler as well. Yes. So there are some books which is a must read. I mean, Osler is one of the best leaders that we have in Dxn world. So are we good? Because I have taken more than 1 hour now with the question answer. Any other questions which have come from the people, from the audience? Yes. One question, Mr. Ghani. So we have one question regarding now since we are talking about people, some people, they have some issues in convincing people with the ideas. Mm-hmm. So what is this issue? What is the issue in this case, and how to solve? This is what I'm going to do the next webinar on this natural approach, talking to people, how to talk to people. The issue of the people we need to find by asking questions. To dig. You see, when I'm a patient, I go to the doctor and doctor asks me a lot of questions. And then he prescribes the medicine. Okay, so similarly, we have to basically dig into their issues and try to tell us the problem. Then we have got the two solution of health and money, and we can provide them. That is it. Because the problem that we are having is that we talk and we give solution before finding the depth of the problem. Thank you so much, Mr. Ghani. السؤال هو مسألة في صعوبة إقناع الناس بالفكرة أو إقناع الناس بالمنتج. السيد فاطمي غني الإجابة ديالو على هذه المسألة ومسألة ديال المشكلة أنه غادي يتطرق لي إن شاء الله في اللقاء القادم معه.
ان شاء الله اللي غادي يورينا الطريقه طبيعيه بكيفيه طرح الفكره وبكيفيه اننا نتكلموا مع الناس. ولكن فقط بشكل مختصر كيقول لنا بان صعوبه الاقناع كتجلى في عدم فهم المشكل او في فهم سطحي للمشكل، لانك فاش كتفهم المشكل سطحي وفقط كتعطيه جواب باش انك باغي تفتح المشكل، ولكن ثق بيا ديك الساعه بحاله ان المشكل ما تحلش لك، عرفك انت اللي ما لقيتيش شنو هو المشكل، باقا ما تعمقتيش كفايه باش تلقى طبيعه المشكل، باقا ما تعمقتيش باش تعرف شنو مصدر المشكل والمشكل الحقيقي اللي كاين. الوغ ضروري نتعمقوا في الاشياء باش نعرفوا شنو المصدر اللي سبب لنا المشكل. Remember, Azuddin, the people are different. You know, even if there are two brothers, they are two different thoughts. So we go and approach everybody with the same nazariya. The way we think that they all need money, they all need the product. Of course, they need money, but what do you call it? You know, cookie cutter, the biscuit, which is yeah. So we have a cookie cutter approach. We are talking to all people in the same way. That's wrong. بالنسبه للطريقه اللي قال لنا السيد فاطمي غني بان الخطا اللي كيدار بزاف هو ان بزاف الناس عندهم مثلا واحد السكريبت ولا عندهم واحد الطريقه، نفس الطريقه اللي كيتكلموا فيها بجميع الناس، كيصاحبوا ان الناس كامله خاصها الفلوس، كيصاحبوا ان الناس كامله خاصها الصحه. ماشي الناس كامله ما خاصهاش فلوس ولا ماشي الناس كامله ما خاصهاش الصحه، ولكن هذا كيختلف على حسب كل واحد، على حسب الطريقه اللي خصك توصل بها الفكره لكل واحد. قال لك الا شفتي وحدين خوت او وحدين توامه غتلقى العقل ديالهم ماشي بحال ما كيفكروش بحال رغم انهم يقدروا يكونوا محتاجين نفس الحاجه ولكن ما فكروش بحال. الوغ الطريقه، كل شيء على الطريقه في الالقاء، الطريقه كيفاش نوصل الفكره هي اللي كتشكل لنا الاختلاف. I'll do full 1 hour on this very topic, inshallah. I have to join another webinar now, and yes. Thank you very much for having me over here. Thank you so much, Mr. Ghani, for your time. We really appreciate it. Such great advices. We hope to host you next time, inshallah, on the B subject. The B subject, and try to have it before Ramadan. 15th April is Ramadan around. 15th. So try to have it around 10th or 10 or 12. Try to arrange it and try to let people know about it right now. Okay? All right. Thank you so much, Mr. Ghani, for your time. We really appreciate it. We wish you a very great day. Thank you. Same to you all. Thank you. Thank you. بالنسبه للحضور الكريم كنشكركم على المتابعه ديال اللقاء ديالكم. لقاء جد جميل صراحه، افكار اللي جميله اللي مستخلصه من كتب، مستخلصه من علم حديث ديال كيفيه التعامل مع الناس اللي هما الاساس واللي هما الشرايين كيف وصفوا السيد السفير الملكي فاطمي غني. لذلك نرجو من جميع الاعضاء الكرام انهم يشاهدوا اللقاء مره ثانيه من اجل الاستفاده، وايضا يقدروا يشاركوا مع الاعضاء ديالهم مع الفروق ديالهم باش كل شيء يستفاد من هذه النقاط من اجل تفادي الاخطاء اللي من اجل الوصول للمبتغى واللي هو النجاح في المجال ديالنا، النجاح في المشروع ديال ديكسان، والناس يقدروا يوصلوا الاهداف ديالهم. تحياتي لكم وان شاء الله نراكم في لقاء اخر.